يلا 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 عباس وصل، عباس وصل وعلى واحد. ايوه وصل عند السيارة هو. ايوه وصل عند السيارة الآن. لا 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 يا عباس، لا يا عباس. ايه اطلعوا من جد، خلنا نمسك السيارة. لا تطلع البكت. يا ولد يا رب يا كريم يا الله، يا رب يا كريم يا الله، يا رب يا رب يا رب يا الله، يا رب يا رب. يا رب يا الله يا رب. خذ يا ولد. يا رب لك الحمد يا رب. بيض وجهك يا عباس، بيض وجهك. امسك. الان طلعهم شيل المواقف يا عباس. انقذهم الحمد لله حتى الان في بقى الشيل وسط الوادي. يا رب يا رب. ما في حاجه، ما في حاجه.